من مطار واجادوغو في بوركينا فاسو انطلقت طائرة الخطوط الجزائرية AH5017 متجهة إلى الجزائر، إلا أن الطائرة لم تحط في المطار في الموعد المحدد لها، فبعد إقلائها واجه ربان الطائرة الإسباني طقسا سيئا ما اضطره إلى تغيير مسار طائرته التي اختفت وفقد الاتصال بها فوق مدينة جاو شمال مالي على بعد 500 كيلومتر من الحدود مع الجزائر. Cet avion a décollé de Ouagadougou à 1h17 GMT et devait arriver à Alger à 5h11 GMT. Un dernier contact radar a eu lieu à 1h55 GMT en survolant la région de Gao. الطائرة المستأجرة من شركة إسبانية ومن طراز ماك دوغلاس MD-83 كان على متنها إضافة إلى طاقمها المؤلف من 6 أفراد 110 ركاب، وهم بحسب ما ذكر المتحدث باسم الخطوط الجزائرية 13 لبنانيا وسوري، إضافة إلى 50 فرنسيا و24 شخصا من بوركينا فاسو و4 جزائريين و5 كنديين و4 ألمان، إضافة إلى 7 ركاب من كل من نيجيريا، كاميرون، رومانيا، سويسرا، لوكسمبورغ، بلجيكا وأوكرانيا. المسؤولون الفرنسيون أكدوا إنشاء خلية طوارئ لمتابعة قضية الطائرة المفقودة، إلا أن مسؤولا في الخطوط الجزائرية تحدث عن تحطمها. ركام الطائرة اكتشف في تلمسي في مالي بحسب ما كشفت صحيفة جارديان البريطانية. Malgré des recherches intensives, à l'heure où je m'exprime, aucune trace de l'appareil n'a encore été retrouvée. L'avion s'est probablement écrasé. Les recherches se concentrent à ce stade sur une vaste zone du territoire malien autour de la région de Gao. Mon collègue algérien, avec qui je viens de m'entretenir, évoque une cinquantaine de Français, soit près de la moitié des passagers qui se trouvaient à bord, ainsi que 14 autres nationalités, dont l'équipage espagnol. هي مأساة جديدة للبنانيين كانوا يتحضرون للعودة إلى وطنهم لزيارة أهلهم، وقد عرف من المفقودين عائلة ظاهر المؤلفة من الأم رندا وأطفالها الثلاثة علي، صلاح وشيمة، إضافة إلى منجي حسن وعائلته المؤلفة من زوجته نجوى وأولاده الأربعة محمد، حسن، حسين ورقية، والشاب محمد فيصل أخضر، إضافة إلى كل من عمر بلان، فادي رستم وجوزيف الحاج، أما السوري فهو فادي سيوفي. وعلى الرغم من أن وزارة الخارجية اللبنانية أكدت وجود 20 لبنانيا على متن الطائرة، وهو عدد لم يجري التأكد منه، إلا أن الأكيد أن مصير جميع ركاب طائرة AH5017 لا يزال غير معلوم.